النهارده هقدم لكم وصفه في قناه عيش وملح. يا رب الوصفه دي تعجبكم وما تنسونيش في اللايك والشير. الوصفه دي عباره عن لو عندك ليمون في قلب التلاجة فايض عن حاجتك، لقيتيه بدا يدبل او بدا يعمل زي كده، بس بيكون الليمون ده انت غسلاه ونضيف، بتسيبيه وتفرطيه في قلب التلاجة. بعد كده بعد ما بتفرطيه مثلا بتخليه على قلب منديل ورق كده، بتلاقيه يبدا ينشف وبيبقى بالحاله ديت كده ماشي. بعد كده بتلاقيه بينشف كده، بصوا سامعين الصوت، بصوا وبيبقى هو ده الليمون اللي هو اللومي الناشف اللي بتعمل بيه الكبسه. ممكن تحطي واحده منه في رز السمك، بيبقى في منتهى الجمال. وصفه حلوه وجميله، بدل ما ترميه بتستفادي بيه. اشوفكم على خير في وصفه جديده ان شاء الله.